السلام عليكم طلاب. اليوم محاضرتنا راح تكون عن الفصل الرابع اللي متعلق بالركائز اللي هي البايلز. خلينا نشوف شنو هي البايلز. طبعا مثل ما تعرفون هي نوع من أنواع الأسس المهمة is a part of the structure that is normally below the ground level and is made up of. يعمل البايلز لترانسفر the weight of structure نقل الأحمال المنشئ إلى طبقات التربة to the soil layer، ويعتبرها الفاونديشن supporting soil layer exposed to the lateral force، تثبيت التربة المعرضة إلى الأحمال الجانبية، وأيضا يستخدم للcompacting the soil بمعنى رص التربة. استخدامات الركائز uses of piles when the soil is weak and its nodes resist the load applied. إذا كانت التربة ضعيفة أنا أستخدم الركائز. when the structure is above the surface of the water للمنشآت المائية. when the other foundation cannot be excavated because of the night board building، إذا كان عندي منشأ مجاور وأنا ما أقدر أحفر للأساس فأستخدم ركائز. when it's require balancing the force of pulling or pushing both sides to collapse sides and called pile installation or fixing pile. هناك نوع من أنواع الركائز يسمى بالفيكسينج بايل بمعنى ركائز التثبيت لمعادلة أو لسحب اللي هو منشأ أو جدار معين معرض إلى قوة دفع جانبي. when the water level is high عندما يكون منسوب المياه الجوفية عالي. in region where earthquake، وأيضا في الأماكن اللي تعرض إلى الهزات الأرضية. نجي الآن إلى classification of pile اللي هو تصنيف الركائز. عندنا عدة أنواع من التصنيف. أول نوع the pile are classified according، يصنف اعتمادا على الميثود of transmission load، اعتمادا على نقل الأحمال عن طريق البايلز. فأقدر أصنف الركائز بهذا التصنيف إلى 3 أنواع. أول نوع اللي هو friction piles بمعنى ركائز الاحتكاك. هذا الشكل يمثل ركائز الاحتكاك. هذا ركيزة، اوكي، هنا الأحمال المسلطة على الركيزة من المنشأ. هنا الركيزة شلون راح تشتغل؟ بواسطة احتكاك الركيزة، جسم الركيزة مع التربة، فأسميها ركيزة احتكاك friction piles. النوع الثاني اللي هو البيرنج بايلز بمعنى ركيزة اللي هو شنو عمود أو تحمل، بمعنى الركيزة إن التربة هنا ضعيفة، أوكي، التربة اللي بالأسفل قوية، بمعنى الأحمال راح تنتقل عن طريق الركيزة إلى التربة بواسطة اللي هو التربة الموجودة بالأسفل، فأسميها ركيزة عمود راح تستند عليها. وأيضا نوع ثالث اللي هو البايل with a double action، بمعنى راح تشتغل احتكاك، عندي تربة قوية واللي هو احتكاك سطحي مالتها عالي، وايضا تربة بالاسفل قوية، فراح تشتغل ركيزة عمود مع ركيزة احتكاك واسميها الدبل اكشن. هذا نوع من انواع التصنيف. soil investigation، احنا مثل ما قلنا تحريات التربة and knowledge of the composition of their layer and their properties define in principle the quality of the piles and its dimension and numbers. دائما تحريات التربة اللي هو التقرير مالتها يعطينا معلومات عن النوع الركيزة، يعطينا على عدد الركائز، واللي هو أبعاد الركيزة المناسبة للمنشأ مالتي. هذا من يعطينا إياه معلومات، تعطينا إياه soil investigation. It's preferable to use one type of pile in one location. دائما للمنشأ الواحد أستخدم نوع واحد من الركائز أكيد. loading test applied of a typical pile or a pile special for test. دائما اللي هو بعد ما اشتغل الركائز يجب ان افحص الركيزة، اسميها loading test of piles. يجب ان افحصها على مود اشوف اللي هو افحص احد الركائز، اشوفه هل هو يشتغل او ما يشتغل كاساس للمنشأ مالتي. تصنيف اخر للركائز اللي هو classification of pile according to their material. أنا أصنف الركائز مالتي اعتمادا على المواد المصنعة للركيزة نفسها.
أول نوع اللي هو الودن بايل، الركائز الخشبية، مثل ما تشوفون عندنا، وطبعا ما موجودة ببلدنا بالعراق، موجودة بأوروبا. طبعا هاي الركائز اللي هو اصلا تصنع من الخشب المعالج، وقصد المعالج treated wooden piles and untreated، طبعا معالج اللي هو آه، الحشرات او التعفن الموجودة بالتربة. metal clips or pin are usually added to the ends of the pile. دائما نشوف اللي هو كليبات او اللي هو قطع حديدية مدببة من الاسفل تضاف للركيزة. ليش؟ keep them for breaking during the road applied. دائما طبعا نحط بالاسفل ونحط بالاعلى اللي هو قطع حديدية لتحفظها من اثناء عملية الطرق، وايضا للتسهيل الفاسيلتي penetration of soil layers. Several lengths of pile can be tied together with joint، وأقدر أن أتصل ركيزة مع أخرى لأحصل على الطول المطلوب للركيزة. النوع الآخر من الركائز اعتمادا على تصنيف الماتيريالز اللي هو الكونكريت بايلز، الركائز الخرسانية، وهي كثيرة الاستخدام في بلدنا العراق وبالبلدان الأوروبية والعربية. الكونكريت بايل تصنف إلى بريكاست كونكريت بايل، بمعنى ركائز خرسانية بريكاست مسبقة الصب، وبايل كاست ان بليس بمعنى الركائز الخرسانية اللي يشتغلوها بالموقع، اللي ينصبها بالموقع. فالنوع الأول البريكاست كونكريت بايلز اللي هو الركائز الخرسانية مسبقة الصب. مواصفاتها work in a circular, square, polygonal section that complete their hardening within 21 days، اللي هو قد تكون المقطع مالتها دائري، مربع أو بأشكال مختلفة. require placing of the main reinforced steel of the pile with the use of ring or spiral ties. full control of concrete quality. شوف هاي الركيزة، خلي الشكل هذا عندك، مقطع في الركيزة مقطع طولي بها تسليح رئيسي، وتسليح هذا الرئيسي اللي هو يمتد على طول الركيزة، والتسليح ثانوي بواسطة حلقات رينجز أو سبايرال. أوكي، هذا التسليح الثانوي. هذا مقطع ركيزة اللي هو بريكاست مربعة الشكل، هنا دائرية الشكل. طبعا الركائز المسبقة الصب يصير الفول كنترول اوف كونكريت كواليتي، من مميزاتها انه يمكن السيطرة على نوعية الخرسانة اللي انه تعمل في معامل خاصة، البريكاست اللي هو مسبقة الصب، ومن ثم نأخذها إلى الموقع لعملية الطرق. The difficulty of change the length، من الصعب تغيير طولها. These pile need heavy equipment، تحتاج إلى معدات ثقيلة وكبيرة لنقل هذه الركائز إلى موقع العمل، بمعنى يسبب لها كلفة عالية. This type of pile is treated with a coating، ودائما هذه الركائز تعالج بطلائها على طولها باللي هو طلاء اللي هو يمنع الرطوبة وغيرها من الأمور المحافظة على الخرسانة. طبعا هذا عندك هنا عملية طرق ركيزة مسبقة الصب. هنا بعد أن طرقت هذه الركيزة نشوفها موجودة بالأرض، هاي الصورة جدا واضحة. النوع الآخر من الركائز اللي هو الخرسانية، احنا قلنا البايل كاست ان بليس بمعنى الركيزة الخرسانية اللي ننصبها بالموقع. مواصفاتها the concrete is casted into metal cylinder، تصب دائما هذه الركيزة بعد أن تحفر الأرض، لأن راح أنا أصبها أصلا في الموقع. أوكي، بمعنى يا إما تصب في اسطوانة فارغة من السويل. أيضا the metal cylinder may be remain in position or gradually removed during cast، يا إما هاي الاسطوانة تبقى بعد الصب أو لا أنا أسحبها أثناء عملية الصب للخرسانة للركيزة. It's require consideration of the soil quality and the level of the groundwater and work to prevent the leakage into the concrete. دائما يجب أن نلاحظ أنه عدم دخول التربة والمياه الجوفية إلى داخل الركيزة أثناء عملية الحفر، لأنه هذا يسبب which causes weakness of the pile and the contain space and pocket، لأنه أثناء الصب راح يولد لنا فراغات في الخرسانة وتسبب ضعف الخرسانة للركيزة.
reinforcement steel shall be continuous، يجب أن يكون حديد التسليح مستمر بالخرسانة للركيزة لأنه resist any bending stresses. The pile shall be considered as a column bearing heavy load with a friction and support possibly found a pocket and the need to strengthen the pile. عندك هذا اللي هو ركيزة الحفر، هاي الصورة واضحة، عملية حفر مكان الركيزة، وقلنا احنا اما نضع اسطوانة او ما نضع اسطوانة ونصب بعد ان نضع التسليح الركيزة، اوكي، اللي هذه يسموها الركيزة الكاست ان بليس. Details of the foundation of the concrete pile. شوف انه الركائز من تتكون بشكل اساسي. The foundation of pile consists of three basic parts. تتكون من جسم الركيزة اللي هو بدي اشوف عندك بالصورة هاي الركائز، و the cap or cap piles. فوق الركيزة إذا كان عندك مجموعة ركائز أو ركيزة واحدة يجب أن يكون هنا عندنا اللي هو تركيب أسميه الكاب بايلز، قبعة الركيزة. أوكي، وأيضا طبعا هي من الخرسانة أيضا تصب فوق الركيزة أو الركائز، وبعد قبعة الركائز راح يكون عندي الكولومز الأعمدة للمنشأ مالتي. هذا اللي هو مكونات أساس الركائز. النوع الثالث اعتمادا على تصنيف الماتيريالز اللي هو الركائز، احنا اخذنا الوود الخشبية والكونكريت، اخذنا نوعين، هسه راح ناخذ الميتال بايلز بمعنى الركائز المعدنية. طبعا prefer to be located in a large parameter، طبعا يفضل ان تكون بمحيط، طبعا الكروس سكشن مالتها المحيط مالتها اكبر، so as to increase لزيادة the area of the contact بمعنى المساحة الملامسة بمعنى الفريكشن للسويل and increase the bearing، لذلك راح ازيد، يعني كل ما ازيد الفريكشن كل ما ازيد البيرنج اوف او اللي هو اللود اوف بايلز. تكون الميتال بايلز يا اما بشكل المقطع مالتها الاتش بايلز او 4 or 6 or 8 بوليجون بمعنى مضلعة بمضلع رباعي أو سداسي أو خماسي المقطع مالتها، أو بهيئة بوكس. أوكي. It's used when it's necessary to blow the piles at large length. تستخدم الركائز المعدنية عندما نحتاج إلى أن نطرق ركائز بأطوال كبيرة جدا. And when the earth is to be removal، وعندما يكون عندي هنا soil draft age بمعنى انجراف للتربة. Several pieces pile، يمكن أن أربط الركائز المعدنية مع بعضها بواسطة connected to wall joint بواسطة اللحام، مفصل لحام، أو operate under geometric design. أيضا الميتال بايلز، من مشاكل الميتال بايلز الركائز المعدنية أنه suffers from the problem، تعاني من مشكلة الكروجن افكت، من مشكلة التآكل، لأن مثل ما تعرف أنت راح تطرق هذه الركائز بالتربة، والتربة بها مياه جوفية وأملاح، فلذلك راح تعاني من الكروجن افكت of salt and acid soil. So لذلك أنا أحتاج إلى أن require preservation، أن أحافظ على جسم الميتال بايز الركائز المعدنية بواسطة عدة طرق. شلون أحمي الركيزة المعدنية من التآكل؟ أول مرة selection of steel piles with a high steel stresses، أستخدم معدن الستيل يكون اليلد سترسز مالته عالي، يعني قوة تحمله عالي. النقطة الثانية selection of steel pile contain a proportion of the copper as a big being more resistant to corrosion. اخلط مع المعدن مالتي معدن الكوبر النحاس، اسوي سبيكة النحاس لانه مثل ما تعرفون النحاس يقاوم التآكل. Use pile with a larger section than the design section required، استخدم ركيزة بقطر اكبر من المطلوبة للتصميم. Protect the pile where with a protective coating، اعمل على طلاء الركيزه مالتي باصباغ او ابوكسيات تقاوم التآكل. The use of the cathodic protection to preserve the pile metal، واستخدم طريقه تمنع التآكل، هي طريقه كهربائيه يسموها الكاثوديك بروتكشن. اذن الطرق اللي استخدمها في حمايه الركيزه المعدنيه من التآكل من الاملاح.
نوع آخر من الركائز احنا قلنا راح نتناوله اللي هو جدا مهم أيضا، اللي هو الشيت بايل، بمعنى الركائز الصفيحية. They have a special structure at their edge that can be clasped together to make barriers that block the soil pushing force for excavating or pushing water force. طبعا هي عبارة عن صفائح معدنية ترتبط مع بعضها بأطوال معينة، ترتبط مع بعضها بتراكيب خاصة together لتكون حاجز، اوكي، barriers that blocks، تحجز التربة من الانهيار او من قوة الدفع الجانبي اثناء عملية الحفر. هاي التراكيب، شوف عندك هاي الصفيحة، طبعا هذا مقطع عرضي لصفيحة من الأعلى أجي أنظر لها، ترتبط مع بعضها بتراكيب خاصة. عندنا قطعة مستقيمة، قطعة بشكل بوكس، بعض المرات هذه يبقى مجوب، بعض المرات يوضع به داخل خرسانة بهذا الشكل، مقطع مضلع. الصورة الواقعية للشيت بايلز اللي هو صفيحة معدنية بنهايتها تركيب على مود أقدر أتصلها الواحدة مع بعضها. شلون عندك هاي متصلة مكون المضلع، شلون هذا عملية اتصال الصفيحة مع بعضها. شوف الجدار اللي أنا أقدر أن أشتغله بهذه الركائز الصفيحية. شوف عندي هذا موقع عمل على مود ما يدخل المي إلى داخل موقع العمل، وأيضا ما تنهار التربة إلى المياه. فحجزت موقع العمل بركائز، طبعا هي تطرق بأجهزة خاصة، هي أجهزة اهتزازات تتولد أثناء عملية الطرق، أوكي، لهذه الصفائح أو الركائز الصفيحية. أوكي. موضوع آخر، البايلز تايب، أنواع الركائز اعتمادا depend on execution method، اعتمادا على طريقة تنفيذها. فأنا شلون أنفذ الركائز؟ يا أما اللي هو بورد بايلز، أسميها ركائز اللي هو بورد بايلز، والنوع الثاني اللي هو الركائز روتري بورد. بمعنى آخر، البورد بمعنى الحفر، ركائز الحفر include the pile which are cast concrete in the site after completion of the drilling in several way. بمعنى ركائز الحفر راح تتم أنا أحفر مكان الركيزة وأصب الركائز. بس احنا عندنا طريقة الحفر نوعين، اللي هو percussion board بمعنى الحفر المطرقي، اوكي، والنوع الثاني اللي هو rotary board بمعنى الحفر الدواري. اوكي. الحفر المطرقي اللي هو يوز، مواصفاته use to drill pile ranging from diameter، القطر مالتها من 300 إلى 1200 millimeters and length of up to 40 meters. A heavy metal cylinder with a gate valves and a sharp edge is used for the excavation. هذه القطعة اللي يتم بها الحفر للركائز، اوكي، بواسطة الطرق. هي اسطوانة معدنية من الاسفل بها حافات حادة، واللي هنا هذا اللي هو بوابة لحجز التربة المحفورة، ثقل، اوكي، او بهذه الصيغة. عندك هاي الصورة واضحة، هذا اللي هو الجزء اللي يحفر به الركائز بالحفر المطرقي. يسقط هذا الجزء باي جرافيتي، اوكي، الى الارض، ومن ثم ينغمر بالارض ويرفع، تدخل التراب الى داخل هذه الاسطوانه، ومن ثم يرفع، وهكذا تتم عمليه الحفر المطرقي. مواصفات هذه الاسطوانه موجود عندك اللي هو heavy metal cylinder اللي هو with a gate valves and a sharp edge is used for excavation. Excavation enter into the cylinder when they fall onto the soil and then lift to the top and empty the contents and repeat. ونعيد هذه العملية مرة أخرى إلى أن تتم عملية الحفر. من مواصفات اللي هو الحفر المطرقي، يجب أن تكون التربة المحفورة لينة، يعني مخلوطة وياها مي، على مود شنو؟ هذا راح يسقط من ثم ينغرس داخل التربة ورفعه إلى أن يتم الحفر إلى العمق المطلوب. فلذلك نشوف a stream of water، يجب أن يكون عندك مصدر للمي أثناء عملية is used to facilitate لتسهيل عملية الدريلينج in the soil
أو solid soil layer and to expose the excavation to the outside and thick mixture of water بمعنى مود يخلي التربة as a slurry بمعنى شلون المعجون اللين يمكن أن تنغرز به هذه الأسطوانة ليتم الحفر المطرقي. هذا مواصفات الحفر المطرقي. أوكي، هاي عملية الحفر. شوف عندك هنا هاي عملية شوف التربة وبيها مي على مود يسهل عملية الحفر في هذا النوع. النوع الثاني اللي هو روتري بورد بمعنى الحفر الدواري، بمعنى ما يتم بواسطة الطرف وأما بواسطة اللي هو لولب يدور حول نفسه، بمعنى used a drill بايل رينج. مواصفات الركيزة اللي استخدمها بالروتري بورد 300 دايمتر إلى 1500 ملم and length اللي هو of up to 40 متر، أكثر من 40 متر and more. The work of the dig is used a spiral machine. شوف هذا المسنن على شكل spiral حلزوني. اوكي with a sharp حواف حادة and rotate at the axis and dig out ويعمل على الحفر وإخراج التربة إلى الخارج. It's used in area that require reduction of vibration. طبعا أستخدم هذا الحفر الدواري في المناطق اللي ما أقدر أسوي vibration بيها، بمعنى ما يمكن أن أستخدم الحفر المطرقي لين يسبب لي vibration اهتزازات بالتربة and sound. وأيضا الصوت الحفر المطرقي يكون الصوت مالته عالي فألجأ إلى الحفر الدواري as well as in the area adjacent of building، وخاصة في الأماكن اللي تكون بها مجاورة اللي هو adjacent to building and facilities أو مجاورة إلى اللي هو منشآت أخرى اللي راح يسبب لنا كراكس عندما أستخدم الحفر المطرقي فألجأ إلى الحفر الدواري. أوكي. In the work of rotary board piles, digging in loose soil or granular soil with high groundwater. دائما من مشاكل الحفر وخاصة بالحفر الدواري انه يحصل عندي انهيار ودخول المياه الجوفية الى داخل الحفرة المخصصة للركائز. اوكي، لذلك اني هناك عدة طرق للتخلص من المياه الجوفية او الانهيارات اللي داخل عملية او الحفرة للركيزة. من بين هذه الطرق اللي استخدمها للتخلص من المياه الجوفية أو التخلص من انهيارات التربة أثناء الحفر اللي هي أسميها الميثود are used to treat this matter including أول طريقة reverser head method بمعنى تسليط اللي هو pressure ضغط عكسي، طريقة الضغط العكسي بمعنى يسلطون ضغط عكسي أثناء عملية الحفر داخل الحفرة. هذا الضغط يمنع دخول الماء للحفرة طبعا بتقنية خاصة وتكون مكلفة ويمنع دخول انهيارات التربة أثناء عملية الحفر. الطريقة المعتادة هي طريقة استخدام البنتونايت سسبشن ميثود بمعنى استخدام اللي هو مزيج البنتونايت اللي هو الطين الحر ذو الكثافة العالية. يستخدم liquid البنتونايت mix 6% by weight with water and ويدفع push into the hole for اللي هو attaching and coating it ليغلف ويملي الحفرة الركيزة على مود يمنع انهيار ودخول الماء أثناء عملية الحفر. النوع الثاني من الركائز بعد ما أخذنا ركائز الحفر يسموها ركائز الدريفن أو الهامر بايلز بمعنى ركائز الطرق. أكيد ركائز الطرق راح تجيك ركيزة مشتغليها بالمعمل وتجي أنت تطرقها في الموقع بمعنى أن include precast pile هي ركيزة مسبقة الصب below by special drives راح تطرقها باستخدام أجهزة خاصة نسميها أجهزة الطرق الركائز. تحتوي أجهزة الطرق ركائز على مطرقة containing a hammer landing on top of the piles تطرق على رأس الركيزة لعملية اللي هو انزال أو اللي هو غرز الركيزة داخل التربة. الأجهزة المستخدمة للطرق طبعا هناك عدة أنواع من الأجهزة. suitable buyer device الجهاز المناسب للركيزة مالتك شلون نختاره يعتمد on the quality نوعية and the bearing of the pile على نوعية وتحمل الركيزة وأيضا على نوع التربة اللي انت تشتغل بيها. أنواع الأجهزة طبعا هي مطلوب أنت تحفظ فقط أنواع الأجهزة تحفظها. عندنا جهاز الدروب هامر ديفايس أجهزة اللي هو جهاز
طرق أو جهاز المطرقة الساقطة، عندك single action steam hammer device، عندك double action steam hammer device، عندك differential acting hammer device، وعندك vibratory piles drive device. أنا مجرد تحفظهن، يعني إذا جاك سؤال يقول لك اذكر لي جهازين يستخدم لي اللي هو driven precast pile. اوكي. موضوع آخر أيضا جدا مهم اللي هو set of pile and reduction factor، بمعنى مجاميع الركائز وعامل التنقيص. بمعنى آخر أنت المنشئ من النادر أن يكون المنشئ يحتوي على ركيزة واحدة. أغلب المنشآت أنت مثلا عندك ملتي ستوري بيلدينج، يعني نشوف أنه عدد الركائز اللي يحتاجها بالملتي ستوري بيلدينج اللي هو قد يكون 100 ركيزة أو 10 ركائز أو 50 ركيزة، بمعنى راح يكون الركائز على شكل sets، مجموعة من الركائز. The pile are distributed in a different groups، إنه الركائز توزع بجروبس أو يكون جروبس واحد تحت المنشأ. The distance، المسافة بين ركيزة وركيزة، between the center of the adjacent piles، المسافة بين مراكز الركائز المتقاربة. اوكي. رينج تكون معدلها من 2.5 إلى 3.5 تايم مرة بقدر الدايمتر of the pile. اوكي. and depend، وتعتمد هذه المسافة على quality of the piles، نوعية الركيزة، method of application، طريقة تثبيتها أو تنفيذها، dimension of the piles، أبعادها، the amount of bearing the set of the pile، وتحمل مجموعة الركائز، والsoil quality، ونوعية التربة. أيضا the bearing of one pile in the group degrees، تحمل ركيزة واحدة من بين مجموع ركائز تقل بنسبة 6% for the 2 pile groups and 28% for the 9 pile groups. ايضا موضوع اخر اللودنج تيست اوف بايل. احنا قلنا بعد ما نشتغل الركائز سواء كان الدريفن بايل او البورد بايل، يعني ركائز حفر او طرق، يجب ان نسوي فحص للركائز مالتنا. طبعا اذا اشتغلنا مثلا فد 50 ركيزه فنختار ركيزه نفحصها، اسميها اللودنج تيست اوف بايل. جدا مهم انا بدي اشوف الركائز مالتي تشتغل، بمعنى تتحمل الاحمال العاليه. يعني ليش اصلا سويت اسس ركائز؟ انا بدي اشوفها هل تتحمل الاحمال العاليه للمنشأ مالتي. فعندنا اللودنج اوف تيست بايل. فعمليه الفحص للركائز عندنا اللودنج اوف تيست بايل، بمعنى فحص ركيزه فحص، تحميل ركيزه فحص. لودنج تيست بمعنى فحص التحميل، loading of test pile بمعنى تحميل ركيزة فحص. مثل ما تعرفون عندنا ركائز يا اما تكون ركيزة اسميها test pile، يعني انا اشتغلها خارج موقع العمل على مود افحصها، اسميها test pile. او لا، عندي ركيزة افحص، ركيزة عاملة، بمعنى من ضمن الركائز اللي انا اشتغلتها بالموقع، اسميها الوركينج بايل، بمعنى ركيزة عاملة. فالتست بايل the location of the inspection test pile is located near، بمعنى انا اختار ركيزة اشتغلها قريبة من الموقع او المشروع مالتي، وتحمل نفس مواصفات الركائز اللي انا اشتغلتها بالموقع مالتي، where a typical pile is constructed with the same detail and dimension of the project pile. هاي راح اسوي لها loading test اللي هو تحميل للركيزة، فاسميه هذا test pile، loading test pile، بمعنى تحميل ركيزة فحص. او لا، loading of working pile، بمعنى اني كل 100 ركيزة اختار ركيزة واحدة من بين هذه الركائز مال المشروع واسوي لها loading اي فحص. اوكي، فاسميها الوركينج بايل. requirement for test of loading pile بمعنى متطلبات اللي هو لفحص أو تحميل الركائز بشكل عام وجدا مهمة. prepare the pile to be examined، هي الركيزة اللي أنا أريد أفحصها. either اللي هو أقطع cutting the upper part، الجزء الرئيسي الأعلى بيها أقطعها أسويها مستوية، و leveling or work with the reinforcement concrete cap، أو أشتغل كاب عليها، يعني قبعة أهيئها أصبها على الركيزة.
اوكي، على مود اسلط حمل على هذه الركيزه على مود افحصها. Examination of the pile require the previous of standard dial gauge and leaders to read down and test load. ايضا احتاج الى ان اهيئ اللي هو مقاييس خاصه اللي هو الدايل جيج، مقياس الدايل جيج يقيس لي مقدار النزول او مقدار دايل جيج لتسليط الاحمال، اذا اهيئهن. The inspection process should be supervised by engineer and techniques with the experience in this field. ايضا يجب ان اهيئ ناس مهندسين اصحاب اختصاص بفحص الركائز، لان الركيزه هو يعني فشي مكلف جدا. يجب ان تكون هناك مهندسين، اشخاص لهم خبره في فحص الركائز. يجب ان نهيئ هذا الستاف لاجراء فحص الركائز. نشوف هنا فحص الركائز. Loading test should be on the following types. فحص تحميل الركائز يكون على نوعين، يا اما ان يكون dynamic load test بمعنى اسلط عليه احمال اللي هو تكراريه او متحركه، يسموه dynamic load test، بمعنى it's fellow of the hammer، بمعنى انا اسلط جهاز يسلط احمال متكرره على راس الركيزه. اوكي، واسجل recording the amount of the descent، وانزل ايش قد راح تنزل الركيزه. This test is used to determine the depth، وهذا الفحص يستخدم لحساب ايش قد راح توصل الركيزه بالعمق داخل التربه. اوكي، وايش قد تتوقف. الفحص الثاني اللي هو static loading test، بمعنى انا راح اسلط احمال ستاتيك. راح اراويك الصوره لفحص ركيزه. شوف هذه الركيزه المراد فحصها. هنا أنا عندي مساند، احط عليه مقطع حديد، واحط على المقطع حديد احمال جدا عاليه يعطيني اياها المصمم. اوكي، وعن طريق ضاغطه هيدروليك راح اسلط احمال على راس الركيزه، بمعنى راح اسلط اللي هو 3 او 4 انترفال، بمعنى 4 احمال على الركيزه. كل حمل اسلطه راح اقرا ايش قد راح تنزل الركيزه بواسطه الدايل جيج وبواسطه الضاغطه، الى ان اشوف اسلط الاحمال التصميميه على الركيزه، اشوف ايش قد تنزل. راح اقارنها ويا اكو جداول خاصه بالكود، راح اشوف هل هي الركيزه مع تسليط الاحمال التصميميه نزولها راح يكون ضمن الكود او لا. بمعنى انا اقدر اعرف انه هاي الركيزه هل هي تشتغل او ما تشتغل ضمن الجدول الموجود بالكود الخاص لتحميل الركيزه. بعض المرات يصير عندي اثناء تحميل الركيزه تفشل، بمعنى انه يصير بها سليبينج، انزلاق داخل التربه نتيجه لوجود تجويف او مياه جوفيه او اللي هو تكون غير مستوفيه للمنشأ مالتي. اوكي، فاسميها الستاتيك لودينج، بمعنى the loading of the test pile with the added loaded. فالfailure load test which contain to load until the pile fail، انا اسلط احمال الى ان تفشل الركيزه. شلون اعرف الركيزه مالتي فشلت؟ يصير بها سليب، تنغرز داخل التربه، بمعنى تنغرز بمقدار كبير. The failure occur when the amount of loading reach the limit that exceed the amount of the soil shear stress، اللي هو تتجاوز تحمل اللي هو اجهادات قص التربه، لذلك يسموه called shear failure and load called ultimate load. لذلك نشوف انه this test is used also to know the design safety factor، اللي هو عباره عن ultimate load، اكبر حمل مسلط على الديزاين لود باير على الحمل التصميمي. Do not apply the failure load test on the working pile. الركائز العامله ما اسلط عليها لود عالي الى ان تفشل، لانه اصلا هذا الركيزه هي من اصل المنشئ. The load of the pile shall be either using iron clips, stand bags, cement bags. شوف دائما الاحمال يا اما باكياس سمنت، قطع خرسانيه، قطع حديديه، اكياس من الرمل. هيدروليك كرين ومضاغطه هيدروليكيه استخدمها لتسليط الاحمال على راس الركيزه. ومثل جي اشوف هنا تحميل ركيزه بقطع كونكريتيه او تحميل ركيزه باكياس من الرمل وهكذا. طبعا هذا الفحص يجب ان يتم على الركائز. نوع اخر من الفحوصات اسميه البول اوت تيست، بمعنى اللي هو فحص الشد للركائز او فحص السحب للركائز. احنا جاي نسوي هنا
فحص شنو اللي هو الانضغاط، تحميل هنا فحص البول اوت السحب. in this test لو اراويك الصورة هنا هذه ركائز استعين بيها لربط مقطع حديدي ورافعة هيدروليكية اسلط بيها احمال على هذه الركيزة، بمعنى على الركيزة راح تكون احمال انضغاط، على الركائز المجاورة راح تكون هناك احمال شد. اوكي، هذه الصورة واقعية لتحميل البول اوت، يعني ما احتاج احمال وانما احتاج الى ضاغطة تسلط لي احمال على الركيزة، بمعنى راح تسلط لي احمال انضغاط، على الركائز المجاورة راح تسلط لي احمال شد. اوكي، اقرج قد اسلط احمال مع دايل جيج موجود هنا ليقرج قد راح تنزل لي الركيزة. in this test احتاج 2 or 4 pull pile، بمعنى احتاج الى ركائز هنا 2 او 4 مساعدة للفحص، and their center shall be apart 5 times the diameter of the test pile and they shall not be less than 2 meters. The loading of the loads by a hydraulic اللي هو lever with a push the pile downward. It's required not to move، يجب أن يكون الركائز الجانبية ما تتحرك أثناء عملية أو يصير بها سليبنج أثناء عملية التسليط البول أوت تيست. أوكي، شكرا جزيلا.